يسلم ايديكي. بس جابت لك قالك قليلة الذوق، قال اختي. جبتها مأكولة. قال اللي ما عندها اخت عملت البخت. شفنا البخت وشفنا كل شيء. مأكولة ام الجوج جبتها. مأكولة. يا لك هي بقايا الأطفال. طلع مأكولة، نحن ما عم نكذب. بس خليني ساكتة، ما بدي أحكي، ما بدي أنشر غسيلهم طاول. أبو جود بدي أطلع من عندهم بدي أفضحهم، بدي أفضحهم. عن جد؟ لك أنا أم جود دروب وطراح، ما ياخذوني على الفوسفور؟ ما بعرف، قلت له عديلي الكبير، قلت له بس خدني على البوسفور، كلها ما حدا عديل حدا. بتبعد 4 ساعات قريبة، اشبه اشبه قصة. يعني هلا بيصرف له 1000 ورقة بنزين. لا روحي، قلت له ما بخلي شيء علي، قلت له بعطيك 20 ليرة عبي غاز في الليل. لك ايش مفكرنا ليكون هيك يعني ما بنفهم بالاصول والذوق. ما بعرف مفكرينا قليلين ذوق. خيو عيب ولا عيب والله، اسرونا اسرونا، مالي اخذ راحتي طاول. انا لا لي اخذ راحتي ولا انا مقرضه وباركه على اعصابي، على اعصابي. وانا لك امبارحه بفتح البراد فاضي. ايش فيها؟ ايش فيها اذا بنتك شالت طنجرة زيت القلي وكبتها في الارض بالغلط؟ إيش لا هي ماشي ام الجود هداك اليوم انا ما بدي احكي، شوفي ما بدي احكي. البركة عم ترجف. بيرك اسمعي، حصل خير بس طالعيون، ايش بس طالعيون؟ اسمعي اسمعي شغل الحياة يا ابو علي. قال اختي هداك اليوم قال طالع مع عديلي بالسيارة، قام ليش البنت كسرت له بلور السيارة، انزعج انزعج الافندي. ينزعج لانه كل نهار ما بعرف كل نهار ايش بك ايش بك؟ 7 سنين ابو الجود متحمسة على هالطلعه مشان نشوفهم هيك بيقوا بيقوا وعملوا كده. ولا اختك هداك اليوم احترقت معك الطبخة، فتحت الدنيا، ايش صار لها؟ ايش في تاكل؟ واكله واكلوا هي بيض وطبخه وتشركت، بيض مولي ما بتعرف تساوي. بعدين بس خلص خلينا ساكتين، خلينا ساكتين. بعدين قال لك انا موجود على سن ورمح، ما بدنا نحكي على حدا. ابو جود الكل بيشهد بطبخي، بس الغاز عندهم نشح، الغاز حرق الطبخة والطناجر. موجود ما نحكي حدا، يعني ما نحب نحكي حدا. قال لك خلص كتر خيرهم استقبلونا. ركضت عليها هيك بنتك ايه؟ وحطت القلم في عينها بالغلط، ايش صار؟ زعلت زعلت. على فكرة مثل نفسه عديلي صار نفس الموقف. قال ليش بنتي مسحت معه عم تلعب معه لعبة الحلاق، قصت له غرته، زعل زعل كثير. ايش طفلة طفلة ما بيعرفوا انه هدول طيور الجنة؟ عيب شو ما بعرف تقول عديلي ما حدا غيره ركب سيارة، ايش بو؟ شايف حاله علينا. ما بعرف عن جد شايف حاله. لك ايش بعرفني قريبا، ها ليك اسمعي كني اجى هاد صوته. شايفة حالها. شايفين حالهم كثير. اي قال شو؟ قال بقول لها بس ما لا اخذين راحتنا، اسرونا قال اسرونا طويتك. قال لا تواخذيني بس انت اصح مني وبتشقي لي اياها يا عيب الشوم. ما بعرف انا بالبرد بستغرب. لا قال انا بقول لعديلي اعطيني بيجامه من عندك، بقول لي بصير لها ريحه او شيء. ليش انت مو لابس بيجامته؟ ما بعرف، ما عجبتني، قلت له بدي غيرها. ايوه ايش بعرفني، واحد عن جد ما بياخذ راحته ام الجود، ما برتاح. ما عجبت، ما عجبني وضع. فعليا انا كثير متضايق يعني، ما بعرف اسرونا اسرونا. الله يمدي هالكم نهار على خير. بس ما بدنا نحكي على حدا ام الجود، خلص كتر خيرهم. انا رايحة اعمل لك قهوة معي. اعملي اعملي ام الجود، اعملي قهوة. شوية بسكوتات وهيك. ايه في شفتهم حاطين بسكوتات بالخزانه. ايه ايه ساوي لي بسكوتات. جوز اختي جايب عسل اصلي. شفتها. ايه ايوه ساوي لنا وطلعي ساوي لنا هيك سقسقتين جبنه. خلص بعد القهوة وكاس شاي. ايه بس اسرونا، مش قد مأسورين، حابسيني حبس، تقول ايش في ايش بكم ما بدك الهاد.